الا اذا احد عرف بالتعليقات، مفروض سهلة. 2018. صباح الخير، السلام عليكم. راجع لكم ان شاء الله بسلسلة جديدة وتحدي جديد. عندنا 100 يوم لنهاية السنة، ان شاء الله 100 فيديو راح اصور يوميا، تمارين، تغذية. اليوم مالتي شلون يعني يمشي. شوفوا لي هالمنظر. اول شي نتأكد من هاي النبتة انسقت. منو يعرف شنو هاي النبتة؟ خليها لما تكبر يلا اجاوبكم، الا اذا احد عرف بالتعليقات، مفروض سهلة. نروح نذب الحاوية. هذا مصعد العمال. رايح الآن للأسواق اشتري بعض المنظفات أحتاجها بالمختبر، وعندي الثلاجة أبدأ أنظفها اليوم. نشوفكم هناك. هذا لوتس، عندنا دائما هذا المربع الأصفر ممنوع الوقوف به أو التوقف. ناخذ الكيس والتليفون فقط. ناخذ من هاي النوعية سعرها 3 رنجة. ناخذ زاهي أيضا. أخذت عودة مال ماسحة أيضا. الوصل للتنشيف 6 و9. لقيت هاي 4 قطع سعرها 10 رنجة. صلينا الظهر الآن، سنصعد للمختبر إن شاء الله. أول شي نصور قبل، الغراض كلها لازم أشيلها. هاي الثلاجة اللي أريد أنظفها اليوم. الثلج صاير على الباب، انتظر يموع شوية ونفتحه. كذا فليجل الخطب وليفدح الأمر، فليس لعين لم يفض ماؤها عذر. توفيت الآمال بعد محمد، وأصبح في شغل عن السفر السفر. كذا فليجل الخطب وليفدح الأمر، فليس لعين لم يفض ماؤها عذر. توفيت الآمال بعد محمد، وأصبح في شغل عن السفر السفر. وما كان إلا مال من قل ماله، وذخرا لمن أمسى وليس له ذخر. وما كان يدري مجتدي جود كفه، إذا ما استهلت أنه خلق العسر. ألا في سبيل الله من عطلت له فجاج سبيل الله وانثغر الثغر. شوف المأساة. 2018. هذا محضر المحلول 2018، صار لها 7 سنين منظفة. هذا قبل، ان شاء الله اكو بعد الأداة الجديدة. كلما فاضت عيون قبل. قبيلة، دما ضحكت عنه الأحاديث والذكر، فتى مات بين الضرب والطعن ميتة تقوم مقام النصر إذ فاته النصر، وما مات حتى مات مضرب سيفه من الضرب واعتلت عليه القنا السمر، وقد كان فوت الموت سهلا فرده إليه الحفاظ المر والخلق الوعر، ونفس تعاف العار حتى كأنه هو الكفر يوم الروع أو دونه الكفر. حاليا الباب نظف نقدر نقول. بعدين راد له هنا هذا ال double face tape حتى هاي تصير هنا وتصير زين ما تطلع البرودة. فتحت البنكة حتى يمشي الهواء على الثلج بركتي مو اسرع. هذا المنظر من المختبر الطابق الثالث. بما انه الثلج ماله واهس يموع راح اطلع اكمل المسواق مالتي، اريد اخذ مسواق للبيت. ناخذ خس اول شي، ناخذ بروكلي، هاي لحمانة، هذا قرنابيط تبع رنجت. ناخذ منه خيار وجزر. هاي الطماطم مالتهم 3 رنجت ونص تقريبا، هاي 5 رنجت. هذا يمكن كرفس. برتقال هنا بالقطعة، هذا رنجت سعره واكو 2 رنجت. هذا افوكادو سعره 4 رنجت تقريبا. ناخذ soy sauce همي عشان تعرفه زين، المفروض بفقاعات يعني. هذا خل تفاح 29 رنجت، organic. هذا ناخذ ملح، اكو هذا مال الهيمالايا، اكو هذا sea salt، دائما ناخذ منه sea salt، salt انعم منه. هذا الناعم، هذا كركم، باقي البهارات سعره 2 رنجت. اخذ لحم مفروم، سعر الماعون هذا 7 رنجت تقريبا. هذا الصدر دجاج، هذا ماعون سعره 10 رنجت. هذا ماعون ثاني شوية أكبر سعره 13 رنجت. ناخذ منه drumstick الكيلو ب16. هذا هنا يوزن اللحوم، هنا يوزن الأسماك، هنا الخضروات. هنا هذا الأوريجانو 20 غرام ب5 رنجت. أخذ معجون طماطم، ما أدري هاي أحسن نوعية جربتها، سعرها 5.7، واكو اصغر احجام. ناخذ حليب من هذا، شوف التاريخ مالته 9/10، سعره 14 او 16 رنجت، سعره 16 رنجت، كيلو ونص تقريبا. نجي هنا القسم الشاي، ناخذ من هذا الشاي، كل مرة اخذ من هذا الطوب. هذا نص كيلو 500 غرام، سعره 12 رنجت ونص. هسه بس نجي ناخذ توست وخلصنا ان شاء الله. هاي نوع دجاج مشوي 17 رنجت. خلصنا من هسه طالعين للبيت. 189 رنجت سوت هاي كلها. هسه نروح للبيت ان شاء الله، نتمرن نتغدى. اليوم اول يوم للتمرين، فراح يكون full body، انه بشكل بسيط بس احماء للجسم وشوية تمارين استطالة، وبعدها راح احاول اركض اذا اكو طاقة. خلصت منها من غرفة الاوزان ومن غرفة الجيم، هسه طالع اركض ان شاء الله، طلع خارج السكن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد أفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. ومن قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة، حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. حديث صحيح. لا وصلت لسه، كان خل اخذ الطلبات، عندي طلبات واصلة للمحل هم، استلمها واطلع. خلصنا ال5 كيلو الحمد لله. وهي وجبة بعد التمرين صارت جاهزة، دجاج وخضروات وطماطة ورق الأرز. ثلاجة المختبر إن شاء الله اللي باكر الصبح أكملها، ولا أنا أروح للحاسبة أكمل شغلي ودراستي. هذا العشاء مالتي اليوم، لحم مفروم ويا خضار. نشوفكم غدا إن شاء الله.